مساء الخير وشكرا للاستضافة، ومساء الخير لجميع مشاهدينا الكرام. مساء النور. بالنسبة الأربع أنواع من شرابات السعل المخصصة للاستعمال عند الأطفال، بناء على التحاليل اللي أصدرتها منظمة الصحة العالمية، أنه بتحتوي على كميات عالية من مواد كان من المفترض أنه لا تستخدم في هذا النوع من الأدوية. حتى بس أوضح الفكرة، أنه نحن بالنسبة للدواء في عنا المادة الفعالة اللي هي عادة بتعالج المرض، لكن في عنا مواد أخرى بنضيفها من أجل تحسين الطعم، من أجل أن نساعد على انحلال الدواء أو إلى إعطائه الشكل النهائي. هالمواد نسميها اكسيبينس أو صواغات، وهذه يجب أن تكون آمنة وتكون خاملة ولا تسبب أي مشاكل صحية أو سمية. لكن الواضح أنه في عنا بهذا المستحضر نوعين من المواد، أهمها طبعا اسمه DEG أو داي إيثيلين جلايكول، اللي هو لا يجوز أن يستخدم في الصناعات الدوائية، لأنه استعماله عن طريق الفم إذا ممكن لماذا يؤدي استعمل؟ إلى طبعا. لماذا استعمل إذا؟ نعم، حاليا عم يتم التحقيق في ذلك. طبعا الشركه اللي هي ميدن فارماسيوتيكالز حتى الان هي ما اصدرت اي تصريح ولا بررت انه ما هو سبب وجود هذه الماده. طبعا هناك عده احتمالات. الاحتمال الاول انه صار في كونتامينيشن، يعني تلوث بهذه الماده. طبعا لازم يفسروا انه كيف حدث ذلك. الشيء الثاني، في بعض الاحيان تلجا بعض الشركات، وهذا طبعا اجراء غير قانوني، على استخدام هذه الماده كماده مزيفه للتعويض عن ماده هي اغلى منها، اسمها الجلايسيرول، اللي هي عاده ماده امنه بنستخدمها في شرابات السعال، لانه بتعطي الى طعم حلاوه وبتعطي كثافه للمستحضر. فحاليا طبعا احنا ما ممكن نقول انه نجزم انه هذا الامر كان غش، لكن اكيد في حسب منظمه الصحه العالميه انه في كونتامينيشن. الشيء اللي بدي اقوله انه الدي اي جي هي الماده هي من اول مره تحصل هذا النوع من التلوث بمستحضر دوائي او غذائي ويصدر عنه وفاه. فقد حدث ذلك منذ عام 1933 وتكرر الموضوع تقريبا 6 أو 7 مرات حتى تاريخ 2022. طبعا هي الماده ممكن انه بتعمل سميه. اول شيء بتكون هضميه، بعدين ممكن يدخل المريض في حماض بنسميه حماض استقلابي، بعد ذلك اختلاجات او ارتباك او تاثيرات عصبيه، واخرها هو عباره عن فشل كلوي. طيب. طبعا للاسف هذا الشيء اللي حصل بالنسبه للاطفال. هذه هي المواد والمكونات الغير مرغوب فيها والممنوعة من المفروض ربما قد تكون استخدمت في أدوية أخرى أيضا غير هذه الأدوية. هل يمكن أن نشهد اليوم بسبب هذا الأمر انتشار عالمي؟ بالضبط، يعني لماذا غامبيا فقط؟ ممكن أن تكون وصلت إلى مناطق أخرى. نعم، الآن بالنسبة للصناعة الدوائية وحسب طبعا الدولة، وبتخضع إلى رقابة شديدة جدا، لأنه احنا عم نتعامل هون مع أرواح بشرية. الآن الشيء اللي هو مطلوب من هذه الشركة إنه تقدم تفسير، طبعا إنه مثل ما ذكرنا إنه كيف حصل هذا الموضوع. الشيء اللي بدي أقوله طبعا هذا الأمر نادر جدا. برجع بأكد إنه موضوع سلامة الأدوية هذا شيء بيخضع عادة إلى تحاليل، حتى بعد ما يتم تأكد من سلامة الدواء بالتجارب السريرية عادة بيخضع إلى فحوص إضافية أخرى، سواء من الشركة المصدرة للدواء أو الدولة اللي استقبلت أو خلينا نقول تلقت يعني الدواء. لذلك حاليا إنه يا ترى السلطات في غامبيا هل إنه كان في تقصير في موضوع تحليل عينات من هذه الأدوية قبل ما يتم طرحها واستعمالها عند الأطفال، مع إنه البعض ممكن يقول إنه في غياب البنية التحتية تم إرسال هذه العينات إلى مخابر خارج غامبيا. والشيء الثاني، كيف سمحت إنه شركة ميدن طبعا والسلطات الهندية بتصدير أدوية بدون ما يكون التحقق 100% من الموضوع سلامتها. فالآن في للحقيقة في كثير يعني أسئلة حول هذا الموضوع، لكن بنفس الوقت يخشى حاليا من إنه الدواء ما إنه محصور فقط في غامبيا، وإنما في بعض الأحيان بيتم عادة مثل ما بتعرفوا تداول الأدوية بطريقة ممكن تكون غير قانونية. لذلك منظمة الصحة العالمية أصدرت طبعا الأسماء اللي هن 4 بالنسبة لهالأدوية، مثل ما شفنا بالتقرير اللي هي ماجريب وماكوف والبروميثازين وغيرهم، انه يمنع طبعا تداولها باي دوله وباي طريقه طبعا غير قانونيه. شكرا جزيلا لك دكتورة ميس عبسي، طبعا دائما سعداء بوجودك معنا وبكل التوضيحات التي تقدميها. شكرا.